السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما وعدتكم أعود الآن أيضا للتحدث حول الفصل الأول من أحكام عامة حول من دستور إريتريا، دولة إريتريا. دستور دولة إريتريا الفصل الأول أحكام عامة. المادة 1. أولا، دولة إريتريا وإقليمها. إريتريا دولة ذات سيادة ومستقلة تقوم على مبادئ الديمقراطية والعدالة الاجتماعية وسيادة القانون. ثانيا، تتكون أراضي إريتريا من جميع أراضيها بما في ذلك الجزر والمياه الإقليمية والمجال الجوي التي تحددها حدود معترف بها دوليا. ثالثا، في دولة إريتريا تمنح السلطة السيادية للشعب الذي يمارس هذه السلطة من خلال ممثليها المنتخبين حسب الأصول وفقا للإجراءات المأذون بها بموجب أحكام هذا الدستور. خامسا، يجب أن تكون للدولة التي ستنشأ عن طريق عملية ديمقراطية لتمثيل سيادة الشعب مؤسسات قوية قادرة على استيعاب مشاركة الناس، وأن تكون أساسا لنظام ديمقراطي وسياسي قابل للاستمرار. خامسا، تكون لدولة إريتريا حكومة موحدة تقسم إلى وحدات من الحكم المحلي، ويحدد القانون صلاحيات هذه الوحدات وواجباتها. في وطننا إريتريا نحن لسنا بحاجة لحكومة غير دستورية، لذا يجب علينا إزالة النظام وإقامة حكومة مدنية دستورية. لقد قرأت عليكم المادة الأولى من أحكام الدستور، وإلى أن نلتقي في مناسبة أخرى. شكرا جزيلا. السلام عليكم.